السلام عليكم، مرحبا بكم في الدرس الثاني ديال الاولى اعدادي خيار فرنسي. الدرس الثاني هو على واحد الحاجه اللي ديجا قريناها في البريمير، هي الكتابات الكسريه، سكون ابيل ان فرونسي لي فراكسيون ou bien écriture fractionnaire. هنا لا فراكسيون دونك كيما قريتو في البريمير، هذا كنسميوها البسط وهذا المقام. دونك en فرونسي كنسميوهم le numérateur. Donc le بسط هو numérateur والمقام dénominateur. Avec le dénominateur خصو دائما يكون ديفيرون دو زيرو، يعني ما كيساويش صفر. البسط ممكن يكون كيساوي صفر ولكن المقام لا. هذا كنسميوه هذا الكسر هذا كنسميوه لو تري، le trait de la fraction. مزيان، دابا ملي عرفنا لا فراكسيون كيخصنا بزاف د الحوايج اللي نعرفوهم على لي فراكسيون. باغ اكزومبل بغينا سامبليفي اون فراكسيون، دونك هنا كيخصونا دي ريغل. هاد لي ريغل هادو، لا ريغل الاولى شنو هي؟ هو ان une fraction et le numérateur et le dénominateur le même nombre, ou la division, la fraction le même nombre. Donc le quotient هو الخارج de deux nombres reste inchangé. Reste inchangé si on multiplie. Attention, quand on multiplie, ou on divise son numérateur et son dénominateur par le même nombre. ما قلتش l'addition، ما قلتش la soustraction، ما قلتلكش نزيدو ولا نقصو. دونك ملتيبليي كنضربو ولا كنقسمو. son numérateur et son dénominateur par le même nombre. وهنا راه ماشي غير نسمع ملتيبلي نضرب فاش ما بغيت. لو نيميراتور البسط والمقام في نفس العدد، لو ميم نومبر. باغ اكزومبل عندي دونك اكزومبل Par exemple, j'ai 21 divisé par 49. Je vais simplifier cette fraction. Je vais dire 21 divisé par 49. Donc, باش نسامبليفي يعني خصني نصغر، اذا خصني نديفيزي، ما خصنيش نملتيبلي. نقسم ونقسم، نشوف هنايا علاش غادي نقسم، ولا نقدر نحولها للضرب. دونك غنديرها بجوج ديال الطرق. نقدر مثلا ندير هنايا ندير 21 ديفيزي بار et 49 ديفيزي بار. دونك هنا نقدروا نقسمو بار 7 دونك الا قسمناه على 7 ديفيزي بار 7 وهنا ديفيزي بار 7 شنو غيعطينا؟ غيعطينا 3 sur 7. نقدروا نديروها بهاد لا ميثود. نقدروا نديرو اون اوتر ميثود. كاين مثلا التلميذ اللي غادي يدير 21 sur 49. 21 غادي يبدلها، غيحيدها وغيبدلها ب 3 fois 7
وبلاصة 49 غادي يدير 7 فوا 7. غادي نختازلو ب7 7 مع 7 وكتبقى لنا 3 sur 7. وكيبقى لنا دو ميثود كيعطيونا لو ميم ريزولتا. دونك هاد لا فراكسيون اللي ما كتبقاش قابله للاختزال كنسميوها اون فراكسيون irréductible. هادي irréductible يعني غير قابله للاختزال. ناخدو ان اوتر اكزومبل. Il a dit par exemple 30 divisé par 44. Donc هنا عندي كنشوف رقم الوحدات إلا كان من المضاعفات ديال 2 donc je divise par 2. Par exemple هنا غندير 30 divisé par 2 44 divisé par 2. 30 divisé par 2 c'est 15. 44 divisé par 2 c'est 22. هنا ما غاديش نعاود نقسم على جوج. عندي لو دينوميناتور عنده رقم الوحدات من المضاعفات ديال 2 ولكن لو نيميراتور لا حيت 5 ماشي من المضاعفات ديال جوج دونك ما نقدرش نقسم على جوج. نشوف واش نقدر نقسم على 3. 15 نقدر نقسم على 3 غتعطيني 5. 22 ما نقدرش نقسم على 3 دونك هادي كتبقى لا فراكسيون كتحبس هنا. فناخد اوتر اكزومبل. باغ اكزومبل الى عندي 55 divisé par 30. دونك هنايا كنشوف بان رقم الوحدات ديال لو نيميراتور و لو دينوميناتور من المضاعفات ديال 5 دونك غنقسم على 5 ايكال دونك 55 divisé par 5 30 divisé par 5 donc غتعطيني 11 divisé par 6. هنا كنحبس حيت لا فراكسيون هاد لي فراكسيون هادي سون irréductibles. دابا غنمشي الى كومباريزون دو فراكسيون نقارنو جوج ديال لي فراكسيون. شنو هما لي زيتاب اللي كنديرو امتى كنحتاجو هادي امتى كنحتاجو وشنو كنحتاجو باش نديرو لا كومباريزون دو فراكسيون. لا ميثود اللي هي سامبل هو نوحدو ليهم المقام دو فراكسيون. Pour comparer deux fractions, il suffit, on va dire comparaison de fractions. Donc pour comparer deux fractions, il suffit de les réduire au même dénominateur. réduire au même dénominateur كنقصدو بها توحيد المقام. هنا قلنا خصنا نوحدو المقام. par exemple donc pour comparer pour comparer 3 sur 5 et 7 sur 8 ou la 7 sur 9. Donc هنا les deux fractions غنمشيو نديرو ليهم نفس المقام. غناخد 3 sur 5 on a 3 sur 5 donc le dénominateur commun du مقام المشترك هو donc 9 fois 5 c'est 45 donc غنديرو 3 fois 9 et 5 fois 9 donc ضربش هنا fois 9 وهنا fois 9 نفس العدد وكيبقى لا فراكسيون قلنا في الاول ريست انشونجي يعني ما كتغيرش ايكال 27
sur 45. Et 7 sur 9. 7 sur 9. Donc on va multiplier par 5. Le dénominateur, le numérateur par 5 et le dénominateur par 5. Donc ça fait 35 divisé par 45. كيولي عندنا nous-mêmes dénominateur. علاش؟ شحال واحد كيقول علاش هاد التخربيق كامل؟ إلا عندي لو ميم دينوميناتور كنقدر نكومباري دي فراكسيون. 27 sur 45 35 sur 45. أي واحد سولتي قلتي ليه شكون اللي كبير في هادو غايقول لك 35. إلا قسمت 35 درهم على 45 واحد ماشي بحال إلا قسمت 27 درهم على 45 واحد، يعني اللي قسمت عليهم 35 هما اللي كياخدو بزاف. دونك كوم 35 supérieur à 27 حيت إلا عندي لو ميم دينوميناتور نفس المقام كنقارن غير البسط، اللي كبير فيهم هو اللي كيكون كبير. الوغ هذا كبر من هذا، وحنا شنو بغينا نقارنو 3 sur 5 et 7 sur 7 sur 9. Donc 7 sur 9 supérieur à 3 sur 5. Alors 7 sur 9 est supérieur à 3 sur 5. Donc أي دو فراكسيون كنتعاملوا مع هكا إلا دونك عندنا حالات اللي ما نحتاجوش فيهم نديرو نفس المقام. Par exemple, si je veux comparer 3 15 sur 7 et 3 sur 10. هنا ما عندناش لو ميم دينوميناتور، ما عندناش لو ميم نيميراتور، ولكن نقدروا نقارنوهم بلا ما نديرو توحيد المقام. كومون سا؟ عندنا 15 sur 7 كبر من واحد ياك، إلا هزينا 15 درهم وقسمناها على 7 الناس غتجيهم كثر من درهم الواحد، يعني 15 على 7 15 septième supérieur à 1 et 3 sur 10. إلا هزينا 3 دراهم قسمناها على 10 الناس غتجيهم قل من درهم الواحد، يعني صغر من واحد. et 3 sur 10 inférieur à 1. donc هذا كبر من واحد وهذا صغر من واحد، يعني هذا غيكون كبر من هذا. donc 15 sur 7 supérieur à 3 sur 10. دونك كنحاولوا يكون عندنا ان باكاج باش ماشي انا ندير في راسي غير توحيد المقام، يعني وقت ما عندي دو فراكسيون خصني نمشي نوحد المقام. بحال دابا انا غنمشي توحد المقام وفي الاخر غتضيع الوقت. الوغ كون انا عندك هذا كبر من المقام هذا كبر من واحد وهذا صغر من واحد، دونك نقدر نقارنهم ديريكتومون. كاينين دي كا اخرين اللي كيكون عندهم مثلا لو ميم نيميراتور نفس البسط. الى عندي باغ اكزومبل 10 sur 3 et 10 sur 5. دونك هادي كبر من واحد وهادي كبر من واحد، يعني ما نقدرش نقارنهم بهاد لا ميثود. ولكن اش كنشوف الا قسمنا 10 دراهم على 5 الناس ولا الا قسمنا 10 دراهم على 3 الناس شكون اللي غياخدو بزاف؟ الا قسمناها على 3 دونك هادي ديريكتومون غنديرو 10 divisé par 3 est supérieur à 10 cinquième. دونك حالات ملي كيكون عندي دو فراكسيون اللي بغيتكم تستنتجوا من لا فيديو هو انا فاش كيكون عندك دو فراكسيون شوف بعدا واش وحده فيهم كبر من واحد وحده صغر من واحد. الا كانت راه مزيان كنكومباري ديريكتومون. الا كان عندهم لو ميم نيميراتور كنشوف اللي عنده اصغر مقام هو اللي كيكون كبير. الا ما كانش حتى حاجه من هاد الجوج هادو كنمشي ندير لو ميم دينوميناتور ومن بعد كنقارن. دونك نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو، والى فيديو